السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير على خير ونلقاكم هاد la vidéo في احوال جيدة ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم واحد العرضة عندي في الدار، تاخذوا افكار البنات، هكا خصوصا في هذا البرد كنحيروا الا جا عندنا شي حد شنو نوجدوا، وخليكم معايا تشوفوا شنو وجدت. اول حاجة البنات درتها هي حيته ديال الكيكات كما كتشوفوا هنا، درت البسبوسه بالشوكولاط كتجي رائعة البنات، الا بغيتو نشاركها معكم. ودزت هنايا البنات صوبت المسمن. هادشي البنات كنهضر لكم على النهار قبل البنات، كنوجد فيه الكيكات، نوجد فيه هكا المسمن ديال الرفيسه باش هكا كيبقى لكم النهار ديال العراضه كتوجدوا فيه على خاطركم. انا البنات راني بديت كنوجد المسمن ديالي وبديت كنطيبو. بالنسبة للمسمن البنات ديال الرفيسه راني شاركته معكم في فيديو خاص، ديال فيه طريقه ديالي ديال المسمن، كيجي مسمن اللي غزال ومورق، غير جربوه اكيد غادي يعجبكم البنات. بالنسبة للبنات الا كانت عندكم شي عراضه من الاحسن نوجدوا ليلة قبل، نوجدوا داكشي اللي خصنا ونحطوا الافكار شنو غادي نحطوا في ال goûter وشنو غادي نحطوا في الغدا، يعني باش هكا البنات كتكونوا مرتاحين النهار ديال العراضه، كتنوضوا بكري كتقضيو شغالكم وكتجلسوا البنات مع الناس، خصوصا اللي يديها بوحدها. انا كنهضر على البنات اللي ما عندهمش هكا العوين في الدار، اللي يديهم بوحدهم الله يحسن العوان. يعني هكا البنات احسن حاجة صراحة وجدت انا عراضه ديالي على احسن ما يرام، وجلست مع ضيافي وكل شيء. هنا راه كان المسمن وجد، غادي ندوز هنا باش نقطعوه بالمقص. صراحة انا مولفه كنقطعو بيدي، ولكن اليوم قلت زعما عراضه لي spéciale غادي ندير هكا، نقطعو بالمقص وجا مسمن لي غزال. وغادي ندوز باش غادي نديرو في البلاستيكات باش يبقى ليا هكا رطب، باش في الصباح ان شاء الله منين غادي نوجد المريقه ديالي غادي نلقاه واجد. هنايا البنات جبت الدجاج، هادشي كنهضر لكم البنات عليه ليلة قبل. جبت الدجاج هنا، جبت جوج دجاجات وغادي ندير التشرموله ديال الدجاج اللي فيها شوية ديال الخرقوم، شوية ديال البزار، شوية ديال السكينجبير، وشوية البنات ديال التحميره، وشوية البنات ديال الزعفران الشعرة والقزبر والمعدنوس والثومه. هادشي باش والسمن البنات، السمن الحار. هادشي باش شرملت الدجاج ديالي. وهنا اكيد البنات غادي ندير الرفيسه ان شاء الله بريستيج. ودرت التفايه هنا، وجدت اللوز سلقته، وجدت ال dessert ديالي. هنا البنات انا كيعجبني ندير فيها الفول، وحطيت حدايا البصله، حطيت حدايا كلشي العدس، كلشي البنات رقدتو هكا بالليل ووجدتو. هنا شرملت الدجاج ديالي كما كتشوفوا، وغادي نغطيه بالسلوفان ونديرو في ال congélateur. هنا راه ال dessert قديتو، بقى ليا غير الرمان باش غادي نقطعو ان شاء الله، وغادي نديرو حتى الصباح ان شاء الله. هنا وجدت كلشي وقديت كلشي البنات باش هكا كتحيدوا عليكم الحوايج البنات اللي صعابين، باش غدا ان شاء الله كيبقى لكم غير تقادوا الطبيله ديالكم، تعطروا داركم وصافي. هنا البنات شديت البصله النص، شلطو والنص غادي نشنفو البنات. هنا دزت باش نسلق البيض السمان. بالنسبة للبنات هاد الكاسرونات صراحة عندي وحدين ديال الكرانيت، ما كنبغيش نضيعهم هكا البنات في السليق ديال هكا البيض ولا الخضرة ولا داكشي، حيت كيبقى ليا فيهم دوك الكحوليه. واخا الكرانيت البنات ما صدقوش ليا مزيان، داكشي علاش كنفضل ندير في هادو البنات. هنا البنات دزت باش غادي ان شاء الله غادي نطيب الدجاج ديالي. هنايا راه شنفت البصله على هذا الشكل كما كتشوفوا، درت كمية اللي هي كثيرة ديال البصله. وهنا البنات كنقول لكم راه قطعوا لي الماء هنا الصباح بكري، والصباح مقطوع الماء، ما نكذبش عليكم تعصبت، ولكن الحمد لله داز كلشي على خير وبخير. هنا راه اللوز ال dessert كلشي يعني مقاد، كلشي مقاد. ها هو المسمن ديالي، يعني بقى ليا غير ان شاء الله منين يقربوا يجيو الضياف غادي نفورو. وهنا بديت الطياب ديالي ديال الرفيسه. هنا البيض حدايا كيتسلق، يعني نظموا البنات وقتكم، كلشي البنات كيدوز هو هذاك. هنا البنات جيت نشارك معكم العشيشات ديال الكنافه بواحد الكريمة اللي كتجي رائعة البنات. هنا البنات عندي الكنافه، غادي ناخذ الزبدة، غير الزبدة البنات تكون من نوع حيواني. هنا البنات غادي نبسبس هاد الكنافه ديالي بالزبده مزيان البنات كما كتشوفوا حتى تبسبس ليا كاملة. انا اختاريت هكا les moules ديال. moule العاجب الصغيورين البنات، وانتم اختاروا ال moule اللي بغيتو البنات. يعني حتى هادوك ديال les madeleines كيجيو الصراحة زوينين. هنا راه قاديتهم كاملين. بالنسبة شاطت ليا البنات الكنافه، غادي ندير واحد جوج من هاد les moules حيت ما بقاوش ليا هادوك، غادي ندير جوج من هاد les moules هكا باش غادي نزوق البنات الرفيسه ديالي. هنا البنات بالنسبة للكريمه، انا درت crème chantilly مع perlé كتجي رائعة. ضربت شانتي مع واحد الكاس الحليب مع perlé، وهكا زوقتها بتزيلي بسيط، شوية ديال اللوز effilé وهكا شوية ديال الورد. صراحة كتجي رائعة ولذيذه، حماقوا عليها ضيافي البنات، غير جربوهم. انا راه شاطوا لي واحد جوج غادي نزوق بهم الرفيسه كما كتشوفوا. في الاخير البنات ما شاطش ليا الكريمة، هنا دزت باش كنوجد الطبيله ديالي، حطيت الكيسان ديال الماء، حطيت كلينيكس. هنا البنات وجدت اتاي، وجدت هكا فين غادي ندير التفايه وفين غادي ندير المرقه. هنايا وجدت المسمن ديالي، فورته البنات وقديته البنات، ودزت لبست عليا وقديت، يعني كلشي البنات واجد. وهنايا البنات باش غادي نزين درت التمر معمر واللوز مقلي، كيجي صراحة جات هاد الرفيسه جات غزاله. غير جربوها البنات بهاد الطريقة. شوفوا نتوما كنشارك معكم الطريقة ديال التسقيه. انا سقيتها البنات نص بالنص كما كتشوفوا، وها هو الشكل النهائي البنات ديال الرفيسه ديالي. قولوا لي كي جاتكم، واش عجبتكم. وصراحة افكار اللي في هذا البرد هكا، هادو هما العرايض صراحة اللي كيجيو زوينين في هذا البرد. وهنا ال dessert ديالي راني قاديتو كلشي. وهنا الطبيله ديالي ديال ال goûter كما كتشوفوا، كانوا عندي حريشات مسمنات، يعني اللي كان عندي البنات حطيتو هنا. راه البنات درت واحد الكيكه باردة كما كتشوفوا بالكريمه، حتى هي البنات جات رائعة. راني déjà مشاركاها معكم البنات ديال ال dessert في القناة. صراحة هذيك ما يمكنش يجيو عندي الضياف وما نديرهاش ليهم، حيت اللي جا عندي كتعجبو. وهذه هي الطبيله ديالي، شوية الحلوة المغربية، شوية ديال الفاكهة اللي قسم الله، كل واحد عنده خير في دارو. المهم هذا هو la vidéo، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة ظريفة عليكم.